وهذه ما شاء الله تبارك الله، هذه بداية تزهير. شوف النمل عليها، الظاهر فيها البق الدقيقي واضح. ايوه هذا هو، لازم نرشها. هذا غصن صغير، هذه جوافة ال seedless اللي تطلع لونها اخضر من داخل وردي، لكن ما فيها بذور. هني هذه زهرتها طبعا فتحت وبعدها راح تطيح، هذا قدامكم راح اشيلها، شوفوها. هذه ان شاء الله انها عاقدة، والدليل هذه هي الثمرة، راح تكبر ان شاء الله. جوافة بدون بذور، هذا طبعا شيء جايبينه نشوفه ان شاء الله، الله يوفقنا فيه. اما هذا نوع من انواع الليمون، انا بصراحة ودي انه يكبر بشوفه. يقولون هذا من داخل اسمه ليمون كاليفورنيا، من داخل الحبوب اللي فيه ما هو الليمون العادي، لا، كأنه ليمون الكافيار. ان شاء الله انها هذه عقدت عندنا، وهذا في عقد جديد، نسأل الله البركة. هذا جديدنا، نسأل الله التوفيق.